أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد حاضره. بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، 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 أسأل الله العظيم أن يشفي، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي.